على سنة رسول الله ردت خلي، وطردون بوقتها وادم تصلي. ابوها يقول مو من ثوبنا وننطيه، نصحو ياخذ المشاية ويولي. وعمها يقول مو بس ما قعد وياه، لا هذا بحلم ما قعد ويظلي. وبتهم واقفة تصرخ بظهر الباب، لو ميت ولا هالموقف احسن لي. مفكر بالذهب اكثر من الصياغ، بقد ما قلت يا ابو الفضل سهل لي. قمت ودموع حجر بي من مكفاي، ومشلول النفس بالقوة يوصل لي. منو يطبب رقبتي بفتحة الحلقات، ما يبرد بحبل المشنقة غلي. وامي تقرص بخاصرتي وتقلي بهاي البهذلة تال العمر شلي. واقلها الخاطر تحملي تحملي، وترد تقول ولك هاي المذلة مو للبحلي. ومن قد ما صبرت على الحكي اللي ينقال، المفروض الوحي بساعتها ينزل لي. وصلت المرحلة اجهل وين احط الزاد، وايدي على الحلق ما تقبل تدلي. رجعت لبيتنا وتكهكه الجيران، اذا حط جذع نخله باذني يوصل لي. مو بس بالجلد ثار الفراق فراق، حتى عظام ما يخلي الا بسهن. مو بس بالجلد ثار الفراق فراق، حتى عظام ما يخلي. مو بس بالجلد ثار الفراق فراق، حتى عظام ما يخلي الا بسهن. قبل لا اروح من رديت قام ما يكفل لي. الساعة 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 ومحبسي طاحن. طبيعي هواي، بس المو طبيعي عيوني من رديت قامن ما يصير لي. عرف الازدواجية اذا تقلي على سنة رسول الله ردت خلي، وطردون بوقتها وادم تصلي.